أنقل صوتي لك. لست أبكي لا تروني، هذا داء في عيوني، ليس دمع ليس جرح ليس حزن يتركوني. كنت أزهو بالجمال عندما كنت قبالي، ليتني أنقل صوتي لك من تحت الرمال. انتظر أمسك يداك لا تغادرني وراك، أنت حلمي في المنام، ما لي أصحو لا أراك. كيف آتي أنت تحتي، ادخلني معك في اللحد، حتى إن كان ظلاما لن أكون اليوم وحدي.